5 يترو ديال العصير اللي بطريقة سهلة وسريعة وكيجي منعش. كيلو ديال الليمون كيف كتشوفوا كنحكوا القشرة ديالو الخارجية. عندي كذلك مثال ديال الحامض كنقشروه بنفس الطريقة وكنحيدوا له القشرة البيضاء وكنحيدوا له العظام ديالو باش ما يجيناش مر. كنديرو في الكوكوط بحال هكا. كنزيدوا عليه كيلو ديال الخوخ اللي كيكون طايب هاري باش تحيد لنا العظم ديالو دغيا. كيلو ديال الخيزو اللي مغسلينو ومقشرينو حتى هو. كنردوا القشرة ديال الحامض والليمون بهذه الطريقة. كنزيدوا عليها القياس ديالنا الكافي ديال السنيده. كنزيدوا 2 لتر ديال الماء الاولى وكنزيدوا 2 لتر الثانية، يعني 4 لتر. كنسدوا عليه نديروه يطيب غير واحد ربع ساعة على ما كتحيد لنا العظام ديال الخوخ. كنقيوهم بحال هكذا وكنجيبوا ال mixeur ديالنا وكنضربوا كلشي بال mixeur حتى كيتطحن مزيان مزيان. من بعد كنصفيوه، اللي بغى يصفيه اللي مبغاش يصفيه ماشي مشكل. ها هو العصير ديالي واجد، كنديروه يبرد وكنقدموه بالصحة والراحة. وكنتمنى هاد الطريقة تكون عجباتكم وكنتمنى انكم تستافدوا معايا.